صل على محمد وال محمد. طبعا راجع من الموصل، راجع لبغداد، دفنت امي بيدي يم خوالي، قالت وصتنا وصية لازم يم خوالي بالموصل، فسوينا فاتحة بالموصل. وهسه متوجهين لبغداد. باكر ساعة ب2، من 2 ل6 بجامع مجيد الحميد بصليخ. مجيد الحميد، حميد المجيد، ما اعرف والله، حتى ما جاي على العموم ما نزلت فيديوهات وما نختلف، بس بعون الله راح اروح لبغداد اليوم بعون الله. يعني ما تعبان. على العموم اللي يحب يجيني خلي على راسي، بس امانه برقبتكم لا حد يقول لي بقية بحياتك، لان والله مستحيل مو ميت، الحمد لله والشكر.